السلام عليكم الشيرات، كي صبحتوا كي راكم دايرين؟ هايا لاباس بخير الحمد لله يا ربي. جمعه مباركه الشيرات. هاو غادي نوريكم المشتريات تاع اليوم تاع الجمعه. هاو جاب لي بطيخه، هاو جاب لنا النعناع، السلطه، زروديه. الشيرات نعطيكم نصيحه، زروديه والكابويه كي يجيبوهم لكم غير هكا بابي اسويتو مسحيها وديريها في ساشي كونجيلاسيون. شوفي تقعد لك بال15 جور، انا نديرها بال15 جور تقعد لي هكا. ديريها في ساشي كونجيلاسيون وخليها. هيا انا جاب لي الزروديه وجاب لي الكابويه، راني درت في الطعام، راني دايره الطعام. وجاب لي البطاطا، هيا لا. جاب لي الزيتون نتاع الطاجين كيما قلت لكم، ها هو خويته ودرته في الماء ونديرها في الفريجيدير. كي نبغي نطيب نجبدها غير نشلله ونرميه مع اللحم. وجاب لي ليموناد، فردو ليموناد. جاب لنا اللبن وجاب لنا الحليب، بلاطو تاع بيض، ها ولا. جاب لي حبل، هادو تاني ننصحكم بهم شيرات شابين يحكوا الماعين على ما يجرحوا ما والو. وهذا يجيب لي كان تاع جافيل، كلود جافيل، اللي بغيتي تشري، بغيتي ايغل، بغيتي دوز، بغيتي راهم كاينين بزاف لي مارك. وهذا امير تاني، هذا شباب تاني جاب لي زوج. انا جو بريفير هذا على لافون دي ريحته شابه. وكاين تاني هذا الشيرات، هذا ديريه في جيريكان نتاع ساليف ما تعمريهاش، خليه تكون يخص واحد 1 2 مليلتر ولا. وكبي هذا تاع هذا سي كونسونطري، هذا على بالك ديري واه هذا كونسونطري، ديريها في جيريكان نتاع الماء ما تعمريهاش مليح. خطره ديري هذه خطره ديري هذه، تشد لك هكا عزكم الله لي تواليت ولا هكا فوتي كوت شيفون، غير هكا ديري في بشيت هكا وديري ولا في هذاك لو بالي ماجيك عمري في ديك القرعه تاني تسيقي بيه تاني يجي شباب. هادو هما. والبطاطا هاي لا، هادو هما. الجمعه كل خطره نشرو هكا. اليوم راح للجمعه ما بقاوش حاطين، على بالك الخضره كاع ما كانش، بقى غير كالكوزان حاطين. قال لي ما على باليش بلي راهم الجمعه قلعوا السوق، مانيش عارف. ربي يبعد علينا هاد الوباء. ورانا دايرين طعيمه، الطعام راه يطيب. هياو الشيرات تاني غادي نديرها لافاج غير شويه، القش ماشي بزاف. ها هو لو برودوي ديريه في الماشينه، ما ديريش مع القش، ما ديريش الفوق في التيغوار. ها ولا غادي نديره، غادي نديكلونشي لو لافاج. ها غادي نديكلونشي لو لافاج، غادي نديرها في الغابيد ونديرها 40 دوغري وندير 1000 تور وندير لافاج انتي فرواساج. هيا وندير ها هي وينه صاي جي ديكلونشي لو لافاج. هاي 48 دوك على 48 مينيت تحبس. هاي هاكا. بعد ما ديكلونشيت الماشينه راني هيا وين على الشومبر تاعي. هما بدلت هاد لي دغا شيرات، ننصحكم بهم هاد لي دغا. هذا الكتان جاي شباب من عند عزوز، يدير 22 ملم، شريته شباب تعرفي غسلي وعاودي ما يحول ما والو. تعرفي شباب جاي بارد وجاي لا فلوغ تاعه تقعد ما تحولش. هيا راني غادي ندير شويه نيطواياج، غادي نمسح الزاج، نمسح لي فيتر تاع الماريو، نمسح لي فيتر تاع الماريو هما وينه، ونمسحو شويه زاج ونمسحو. هذه هي. غادي نمسحو الزاج شويه، نمسحو الزاج هكا كل يوم كيف نقضوا شويه هكا. ننصحكم بهاد لي طورشون ميكروفيبر. شوفي غير هكا بشي هيا ومسحي كيما المرايه، كيما الزاج، كيما لا تيليفزيون، كيما خير هادوك لي لانجات. فوالا هكا. هادو غبره وهادو شوفي هاد الغبره اللي راها نضلو نمسحو الغبره كل يوم. راني دايره دواره. هيا لا وريتها لكم داك النهار، راني دايره دواره. ولادي يبغوا فيها البطاطا، انا نبغيها بالحمص، ولادي يبغوا فيها البطاطا درت لهم حبه بطاطا. هذا هو فطورنا.
هذا هو فطورنا دواره. ها هو يطيب في الطاجين اللي وريتها لكم. تعرفي ديري الحاجه بكري ونقصيها، طيب زبده تجي طايبه وتجي مجمره تجي ثقيله وكاع. هذه هي. اما البارح خرجت حشيات وريت لكم دوك المواعين وكاع عند المواعين. بون شريت صفايه، خصتني هكا صفايه تاع الحليب، وشريت هذه وحده تاع الليم نزيدوها في الدار، عندي تاع الحب وهذه نبغيها تقعد سكور. وشريت هذه فرماج، هذا سيبلي عطاختيني، هذا ما يخطانيش من الدار. وشريت هاد لي تيرمو، وحده كبيره وحده صغيره، هادو شريتهم. ها هما وينا شريتهم، قالوا لي حمو شريتهم. وشريت هذا البلا، هذا البلا شريته 35000. هذا شريته 35000 هذا البلا. ها هو وينا. ها تعرفوا شباب جاي كينكر شباب. شريته 35000. وهاد لي تيرمو شريتهم عند فريحه 350، زوج ب 350. ها هما وينا، وحده كبيره ووحده صغيره. ها هما، وحده كبيره وحده صغيره 350 شريتهم. وهاد الصفايه شريتها 7000. وهذه تاع الليم شريتها 10000. والفرماج هذا شريته 44000. هذا فيها 900 غرام. هادو هما مشترياتي تاع اللي شريتهم البارح اللي وريتهم لكم. هذا مكان هاد السيرفيس تاعي الكحل دوك اللي شفتوا لي بيه نهار الاول. ها هو وينا، هذا راني غادي ندسه وغادي نجبد واحد اخر. دوك نجبده نوريه لكم. اول السيرفيس اللي قلت لكم راني جبدته، هاد السيرفيس طاب الابيض تاعي. على بالكم شريت انا فيا طبيعه زعما لا كاع نتوما كيفي ولا لا، ردوا لي الخبر في كومونتير. على بالك انايا عندي 15 جور 20 جور جبت سيرفيس ناكل فيه وكاع ونعاود نغسله ونعاود نرده. ماشي بشرط ندسو غير الضياف، حنا تاني نفحشوا عمارنا ونفشوا عمارنا وناكلوا في حاجه شابه ونقيه وجديده ما مهرسه ما والو. حنبوك دسي للضياف، الضياف راهم يجوا كل يوم. زادت هاد الكورونا قطعت علينا كل شيء. الواحد هكا يفشش روحه يشري حاجه شابه، يا دغا يا كوفرتور يا اي حاجه بنادم يبرع نفسه بها. ما غاديش غير تقعدي تاكلي فيها ولا ترقدي بها ولا غادي تقطع ولا تتهرس. معليش بنادم يجبد ياكل ويدس هكا ويستحفظ. هكا حاجه كي تجبديها كيما انا كنت جابده لو نوار جبدته في العيد الكبير. بون كملت به، راني غسلته ونشفته ودسيته، عاود جبت هاد الابيض، عاود ديسي 15 جور 20 جور ثاني نعاود ندس هذا ونجبد واحد اخر. ماشي نجبد لك حل، نجبد واحد اخر. هذه هي بنادم ياكل في حاجه نقيه وشابه وبريزونطابل. هيا انا هكا لا نتوما كيفي ولا لا ردوا لي الخبر شيرات. هذه هي من بعد هيا الشيرات. ها هو وينا راني قلت لكم على السيرفيس. ديروا كيفي ولا ما راكمش ديروا جربوا سيو ولا لا غايه تحسي روحك كاع كلشي فيك تبدل. تاني البلاستيك تاع الطابله عندي اشاك فوا تاني نشري واحد ونشري نخلي تاني شويه اموا ولا ونعاود ندسه ونعاود تاني نجبده. هيا وهي كيما هاك بنادم يبدل تحسي الحاجه تبدلت عندك. هيا الشيرات كاش حاجه ردوا لي في لي كومونتير وديروا لي جيم. هيا على بروشين فيديو ان شاء الله. بسلامه.